واش الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنديرو بانكا باسهل طريقه. اول حاجة غنديرو tondeuse صغيره، غادي نديرو باندا، من بعد غنطراسيو التور الاخوان بمكنه صغيره، وغادي نحسنو داك لتحت بموس بهاد الطريقة هادي. ديما تنجرو اللحم ونحيدو داكشي بالموس، ديما جر اللحم الاخوان بهاد الطريقة هادي. من بعد غنديرو 1 once ونحاولو نخطفو بها تقريبا 2 سنتيم الاخوان اللي تنديرو ب1 once. المهم بهاد الطريقة هادي ديما الخطيف. من بعد غنديرو 1 ونضربوها بالجنب ديال ال tondeuse فوق الخط التحتاني قاع، الخطيفة الاخوان كيما العادة. من بعد غنديرو 1 الصغيرة فوق الخط بنفس الطريقة بالخطيف، الخط بدا كيمشي. من بعد غنديرو 0.5 ماكينة و بالجنب ديال ال tondeuse كيما العادة الاخوان، تنمشيو غا فوق الخط و تنحاولو نضربو لجميع الاتجاهات، تنفينيو مزيان بهاد الطريقة هادي. دابا نديرو ال zéro، بعد ما غادي نكملو 0.5 غنديرو ال zéro و بالجنب ديال ال tondeuse غنحاولو نفينيو داك الخط، نحيدو ميبقاش يبان غير بهاد الطريقة هادي. سيرو غير بهاد الطريقة هادي راه غيتحيد صافي. دابا غادي نفينيو بالمقص بهاد الطريقة الاخوان، تنهزو المشطة و داكشي اللي خرج كنضربو و كنعاودو نفس الطريقة حتى تيتحيد الخط غير بديك الطريقة الاخوان. تنهزو المشطة تنضربو داكشي اللي تيخرج، و ديما هز الفوق باش ما يديرلكش شي خط اخر ولا، بهاد الطريقة هادي الاخوان. صافي، هادي هي النتيجة النهائية الاخوان. ما تنساوش تكتبوا لي الراي ديالكم في التعليقات وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا تهلاو الاخوان.